يا خويا ياسين، الامانة ديالك. يا زويجه، هذا هو اللي كاين. يلا الله يعاونك اخويا. السلام عليكم الخوت، هاني كلشي مزيان، نتمنى كلشي يكون بخير ولا خير كيف ما ديما الخوت. فيديو جديد كيف العادة خوت. اليوم ان شاء الله نقول لكم الحجليه والغرابي راه مشاو الخوت ان شاء الله. اليوم صيفتهم، ديتهم المحطة الخوت، صيفتهم للسيد لطنطان، والله العظيم عرفتي طنطان راه جبده ديال الطريق الخوت، وصيفتهم لي في قفز، ما صيفتهمش لي في كارطونه ولا طريق طويلة. ديما الخوت نوصيكم، الطريق طويلة خصكم تصيفطوها في قفز باش يبقى القفز منفس. ما علينا الخوت، صيفتهم الكار خرج دابا ان شاء الله مع 1:30 ديال النهار، 1:30 يعني قال لي غادي يوصلوا مع 7 ديال الصباح ان شاء الله غادي يكون عنده ان شاء الله. نتمناو يكونوا بخير، وصلوا مزيانين، هذا هو اللي نتمناو ان شاء الله. المهم قبل ما صيفتهم راه وكلتهم مزيان وشربتهم مزيان، يعني كلاو وشربوا هذاك الشيء ناضي. ما نعاودش لكم الخوت، يعني الحاجة ملي كتحضر ليها راه كتحضر ليها. ما علينا الخوت ان شاء الله، داو لي الخوت التيسير. الدري تا هو درويش اللي خداو من عندي، واخا تقلق كان باغي قبل العيد. المهم اخويا راه داكشي المكاتب، راه المكاتب اخويا، هذا هو اللي كاين. اليوم الخوت ان شاء الله غادي ندير لكم واحد ترى السلوم ولا صدي، غندير لكم واحد التوليعه الخوت. اول حاجة غندير لكم واحد التوليعه. وبالنسبة للخوت هذيك الحجليه اللي بعت، الحجليه مشيت مع الغرابي، راه خويا هاد الجراني هاو، عرفتيني هاو الجراني اخويا اول، هذا راه خو الحجليه، هذا راه خويا، هذا راه خو الحجليه. هذا دابا الخوت ملي كطيح على شي واحد، كطيح عليه واحد الدم زوين، خاصك ترجع السلالة، يعني غنرجعو الغرابي الوحش. هاو هذا الوحش الخوت، هذا ديما تبغي تقلبوا على واحد الدم، دم زوين طيحوا عليه، خاصكم ترجعوا السلالة. دابا هذا الوحش هذا، هذا الوحش هذا الخوت، هاو دابا هذا هو بات الحجليه. دابا هذا كان مع الغرابيه، ما عرفتش فين هي الغرابيه، ها هي الغرابيه، لا لا الجراني الغرابيه ما عرفتش فين هي الغرابيه الخوت، مريحه على البيض، هاي مريحه غتفرق ان شاء الله، غنرجعها مع الخوت، ما غاديش ان شاء الله غادي نعطلها. هاي ان شاء الله من داخل الخوت. دابا ان شاء الله غادي غتفرخ الخوت، ملي غادي ان شاء الله غتعطيني وليدات، واخا تبيض غنحيد لها البيض، غادي نشدها غنرجعها مع الوحش باش نخدم عليهم الخوت، باش نحط القفيزات الخوت. القفيزات راه كاينين عندي جوج، باقي خاصني واحد الخوت. عاد غادي نعيط على النجار باش يصاوب ليا في خطره واحدة، ماشي نعيط عليه يصاوب ليا البيبان، عاود نعيط عليه ثاني نقول ليه صاوب ليا هنايا، يتحسب عليك الخدمة شي خطرات. دابا الخوت كما قلت لكم هاد الغرابي خصو يرجع مع الغرابيه باش نرجعو السلالات الخوت، وغيجي واحد الاناث جداد، غادي يجيو ان شاء الله واحد الاناث جداد. هاديك الدفليه الخوت، شتي طلعت انتي وهادي، ها هو خويا هذا طالع طير. هذا الخوت اش غنديرو لها دابا؟ غنديرها فرت، غنشدوها ونخرجوها هنايا، نشد خويا تا هو بحال باغي يمشي تا هو. اجي جي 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 جي، يلا سير، عارفين يلا فضفضوا لينا، يلا تفضفضوا ليا تفضفضوا ليا. الحمام الخوت اللي كياخذ راحته اش غيدير. دابا الخوت ان شاء الله غادي نولعكم في الحميمات. وبالنسبة لل rouleau الخوت، ال rouleau غنحيدها دابا، هذا ال rouleau هادي غنحيدها دابا. برطات ليا الحمام، برطات ليا الحمام ديال بصح. دابا خوت ما نطولش عليكم، غادي نشدها دابا ان شاء الله ونخرج الحميمات باش تخرج ليا، وغادي نولعكم الخوت واحد التوليعه، غندير لكم واحد التوليعه وان شاء الله الشجرة غتولي ناضيه. زيد دابا الخوت بلا ما يقول لي دابا شي واحد بيع لي شي pièce، هاد البياسات راه ما باغي نبيع حتى شي وحده منهم، صافي حتى بياسه ما باغي نبيعها الخوت. دابا الخوت دابا ان شاء الله ملي غادي نجيب اناث غنبدا ننتج وليدات، هذيك الساعة اللي بغى شي حاجة مرحبا. تفرجوا ليا مع راسكم، تولوا الخوت. الحمام راه خص يكون عنده السوفل، الحمام راه خص يكون عنده السوفل، خاصو يكون عيط حتى الغراب يكون واحد فيه. ها هو الوحش الخوت مشى، انظروا الى الوحش. ها زيد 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 الحمام الخوت. ايوا دابا الحمام الخوت راه ماشي كله، راه كيكون عنده السوفر وكترشق ليه، تترشق ليه هو عاد يطير، فهمتي؟ ما تجريوش عليه. اما اللي كتجريو على الحمام، كتجري على الحمام راه كدير الغلط. الحمام تا هو راه كيعقل، كتبدا تجري عليه راه كيعقل عليك الجري. شوية الخوت دابا ان شاء الله هاد السيمانة ان شاء الله يكون الجديد، غادي يكون الجديد، غيكون واحد النتوات الخوت، حيت خاصيني نتوات، خاصيني غنعزل واحد اللوينات يكونوا مزيانين. هاد الكره راه كاينين. وبالنسبة لواحد الجديد غنوريكم واحد البياسات جداد راه كاينين الخوت. تولع حبيبي، تولع تولع، فرق فرق، كي غيدير لها دخل، كي غيدير لها دخل، تدخل تدخل بسخوط وليد، دخل تتبع كي قال لا. هادو مالهم دابا، هادو دابا هادو تابعين النسوة دابا، حيت هي اللي كاينة في الرادية. يا وتتبعها. ها دابا خصني نحيدها، غتقنبر الطريقة الكور، ولكن عرفتي فيه الزوين هذاك ال rouleau، اي ذكر تشدو تجيبو لعندها، اي ذكر الخوت تشدو تجيبو لعندها. الحمام راه خاصك شوف ورق شاف الحمام راه بحالو بحال الحوايج، هزالك واحد البياسه راه غادي تلبسها، هزالك واحد الحيوان راه غتربيه، هذا هو اللي كاين. كاين شي وحدين يبقى يغوتوا غينبحوا. كاين واحد النوع راه مسموم، كاين واحد النوع راه ما كيحملش الله، باقي يزيد فيه طويل، راه تشد القصريه تضرب لمو على راسو. هذوك المساميم صحاب الطلان. سمعتو الخوت؟ والله ما كنعمم منه، ولكن كاين واحد النوع مسموم. سير سير سير. سمعتو الخوت؟ كاين شي واحد النوع مسموم، قوة الله أكبر. صافي حيد الخوت، قلب واش قلب، نبقاو ندويو هكا. المهم الخوت غنقطعوا، يلا نتشوفوا ان شاء الله، نتلاقاو في فيديو الجاي باش غادي نوريكم الجديد. دابا 10 دقائق الخوت والاذن، يلا الله يعاونكم.